اهلا بكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. معكم جوفر زيد، واليوم مش نعملوا الانترودكشن بتاع نيو بلاي ليست اللي مش نحكيو فيها على البلندر. سو جايز، كانك كنتي من الجيم ديفلوبرز ننصحك جويني الديسكورد. كان عندك اي كويستشن مرحبا بيك في اي وقت. خليكم مع بقية الفيديو. سو جايز، بالنسبه للبلندر نجمو نستعملوه في الفيلم برودكشن وللجيم ديفلوبمنت وزاد الانيميشن. حكينا عليه قبل، اللي هو عنده كوميونتي كبيره وراه ومحبوب من قبل الجيم ديفلوبرز، وكل حاجه عندها سبب. ويرجع هذايا اللي هو فري في نفس الوقت اوبن سورس، معناها انت تنجم تبدل اي حاجه وتزيد نيو تولز فيه. ان شاء الله مش نعملوا نيو بلاي ليست، نتمنى انك تتبعها للاخر وتستفاد منها. بالنسبه للبلاي ليست مش تكون فيها كبداية على البيزكس متاع البلندر، كيف نستعملو، كيف نعملو لو بولي مودلز، ونبداو نطوروا مع بعضنا لين نكونوا مؤهلين باش نعملو اللي نحبوا عليه من تكستشر انيميشن وديزاين ولايتنج واي حاجة مش تكون في البلندر. جايز، كيف نجمو نصبوا البلندر؟ جست تمشي للبراوزر متاعك، اوبرا ولا جوجل ولا اللي هو، جست تعمل في السيرش بار blender.org، والا ترشرشي للبلندر وتلقى اول ويب سايت تنزل عليه. تمشي للداونلود، ثم برشا انواع، كانك انت عندك ويندوز ولا ماك ولا لينكس، موجود زاده في ستيم، نجم تصبه. بالنسبه ليهم الكلهم نفس الفيرجن. بالنسبه للانستالاسيون تاعو سهله على الاخر، جاست اوكي ونيكست وتوفى كل شيء ويتحلك ويجيك في الديسكتوب حاضر. وهوني وصلنا لاخر الفيديو، متنساوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وانا انصحكم باش تتبعوا البلاي ليست من الفيديوهات الجايين ان شاء الله. نورمالمون مع الفيديو هذا تلقاو فيديو هبط اوريدي، امشيوا واعملوا عليه طلة and peace out and have a nice day guys.